وصلنا لمرحلة قصة قصيدة. يعني اكثر شيء متعبني هي هاي، يعني كل القصائد هاي قريتها بها قصة. اللي قبلها بها قصة. كلها يعني كلها ما أكتب قصص شيء. ذاتية. كلها قصص يعني نسج ما الخيال، موضوع لا، كلها عايشها. إذا مو أنا. موقف أنت ما لا، تكتب عنه. إيه، لا، الا يعني ان شاء حلو. الله اذا تصير بيها. بقصة قصيدة ايش راح تتوج من هاي القصائد اللي هي كلها قصص حقيقية؟ قصة قصيدة هي صارت مثل بها مثل الإحراج. يعني أن ثلاثة أنا مختار، وحدة تهدد حياتي. تهدد حياتك؟ حياتي، تهدد حياتي الخطر، وأكثر يمكن أكثر القريبين علي يعرفوها. أنا أعرفها بس بالنسبة للناس. إيه، أكثر مرة قريتها بمهرجان قلت مطفي الكاميرات. يعني القصيدة إذا وصلت أنا أتأذى. الله يبعد عنك الشر إن شاء الله. والثانية يعني تنتقص من عندي. والثالثة تخربني يا حبيبتي. تخربك يا حبيبتي. إيه. هسه ايش نختار؟ وحده تموتك ووحده لا، انا اختار انا حبيبتي ادزك عليها انت تفضها بعد ما ثلاثة تفضلنا. نختار قصة قديمة. هذا الحب العذري. يعني بدأ بالابتدائية. حلو. بالابتدائية بدينا من الثاني ابتدائي إلى السادس، احنا بصف واحد. زين، الطفل يعرف الحب بهاي حب الفترة؟ من احنا مو جاي لك حب ما عذره، تدري ما ندري، ما إيه، ندري إيه. جاي يحب، بس انا بس أكو متعلق تعلق، بهاي إيه، الاثنين وتتذكر هاي المشاكسات وعارك وش اسمه. وصلنا المتوسطة افترقنا. صارت ماكو مختلط بعد. ف انا بالمتوسطة يعني صار يعني اهلي معتمدين علي، انا المعين مالهم. اتجهت للعمل، تركت تركت الدراسة. الدراسة، اتجهت هي للعمل. استمرت. حلو. وصلت للكلية. هي كلش شاطرة. راحت طب اسنان. فتقدمت لها. تقدمت مو رفضت. يعني استهزئوا بي. يعني اكو جرح بينهم. إي، يعني استهزئوا، وبنفس الوقت احنا استهزئنا بهم، يعني هي مالتي وانا مالها، ما لها علاقة، ما لها. يعني نفس الوقت هم يستهزئون واحنا نستهزئ، نضحك تقول شوف ذولي. واحد صاير للثاني. ما لهم علاقة. فبقينا على هالمرحلة، اجت اشتغلت قدام محلي بعيادة. هم مال اسنان. فانا شفت يعني اثرت على محلي، قمت نهار كله بالباب مال العيادة. يجيني رزق، يعني ما اقول لهم هسه قابلها. جهاز، إيه، مقابله وقاعد. الى ان يعني تجزرت، ماكو فلوس، ماكو. قلت خلي شوية. ايه، قلت خلي شوية بس اوقف محلي، خل اسوي لي زعله. اسوي زعله، حتى الزعله من قد ما تافهة ما اتذكرها شنو هي. فالبنيه قامت يعني ما متعلمة على هذا الشيء، بس انا مسيطر، اكو ثقة يعني. ثقة إيه، مقابل ثقة، الحب إيه. أكيد. دز له رسالة، عصام ما تريد نقل؟ هي ما اريدك. يعني من هذا من ملت. فد يوم هذا الحكي شهر، فد يوم اجت اختها بس فتحت العيادة وطلعت. شنو الموضوع؟ ماكو، ما جاية هي. ظليت منتظر، ما فتحت العيادة، جد دكتور واحد فتح. ماكو. ايه. طلعت التليفون دقيت، طلعت لاختها، قلت لها فلانه وين؟ قالت ليش؟ قلت لها تليفونه وين المكان؟ قلت لها صاير شيء؟ قالت لا ماكو شيء، مو شوية يتجبجبون من عندي يعني. قلت لها لا صار شيء، اخذت التليفون المقصود انا نفسها. قالت لي شنو ليش يهمك؟ قلت لها كل عقلك تحكين شلون يعني؟ شنو ما يهمني بالموضوع؟ قالت عصام هذا السيد قاعد وهذا خطيبي قاعد. قل لي الغي الموضوع الغيه. فهنا خان التعبير ما ادري انا غلطت. قلت له ايش منتظره؟ عيش حياتك، عيش يومك. انا قصدي شنو كان؟ قصدي انا خربيها. هي شو افتهمت؟ افتهمت انت بعد. انا رجعت مرتاح، قعدت على الميز مال الصيانة مالتي وقعدت جاي اشتغل. ورا شوية خابرت خربانة غير الشغلة. هم طلعت لاختها. قلت لها ليش وين فلانه وين؟ قالت شنو ها؟ قالت السيد جاي يعقد لها وعيونها مدمعه. هذا الوقت شو تمنيت انا؟ تمنيت كون السيد مو بشر، يكون فد شيء معصوم يعرف بالقلوب. جهاز نقول؟ اي يعني يعرف بالقلوب، يدري البنية قابله لو ما قابله. الله. كان عالجنا هذا. فقلت له يا سيد عقد لك. الله. هذا يا بطران. يا سيد. يا سيد عقد لك هذا يا بطران. ما شاف الدموع الغافية بعينك. من قال لك قبلت شلون وجه صار؟ قلت له نعم لو عرضت سنينك. الله. يوم 20 خلصن 16 وياي ما سألوك بيمن قضن 20. الله الله عصام الله. يوم 20 خلصن 16 وياي ما سألوك بيمن قضن 20. تطلبين عمر شوغات خلصتيه ومشيت انتو ضميري طالب بدينك. بكثر ما قصرت وياك احس ندمان، ولك حسرات شايلها بكثر زينك. اراضيك بزعل بس كنت تتونسين، وحتى الزعل كان يغزر بعينك، وحتى خيانتك تختلف عن الناس. خنتيني لكن كملت نص دينك. الله الله عصام. ونفخ صور القيامة بيوم عرس الصار، وعلى ذيك المشاعر قاموا يسحقون. أنا ميت لي حب بعده بشبابه ومات، وزحمة يطب حزين بنص اللي يفرحون. ولكن جيت أشوف ايش قلت من هالنوش، ووجهك هم ضحك بوجوه اللي يضحكون. قعدت قبال وجهك والقلوب تلوب، وسولفنا ايش كثر بس منهم يسمعون. رغم ما خيطينا حلوقنا من الخوف، وشتفنا اللسن بس سولفت العيون. وزفوك ومشاو بس احس كان شيعوك، وكانهن مو هلاهل كانهم يصرخون. ورجعت افرك بدي واستفحل الوراس. انا مو سوى هسه شي يسوون. لا تقنعنا قسم الناس هيك تريد، قسمة تريدنا واهلك اللي ما يرضون. الله عليك. وراح تزعل حبيبتك هسه على هالقصيده؟ راضيها ولا هي غلطانة وياي هواي. خل شوي، خل اقرصها شوي. هاي قرصة الها.